بس بعده يبيع علج. اي طبعا بعد يبيع. من ورا محمد شياع السوداني حتى العلي حظم ولا يبيعه ويطلي ولا يوطيه ويوزعه. والله العظيم. من ورا محمد شياع السوداني حتى العلي حظمه. ليش؟ يبوقه ويروح يبيعه ويعطيهم. عند احنا للنفط، لا نفط هذا من عندهم. نفط وفلوس نبيع وهاي وكل شيء ما عندكم. صار لنا 4 اشهر والقران بدون كهرباء عايشين على الوطنية. بعد هاي عند اثنين اخوان نايمين بالبيت. والثاني اشتغل. يا بطل يا حبيبي. والله العظيم. بطل، الله يرزقك يا حبيبي. هسه تجيب لي اي دولة. ايه. والله اريد اشوفهم مثل العراق. هاي اي دولة، مو الا المانيا، ايران، تركيا، هاي كلها ببلاش. وين احنا العراقيين؟ يا مو امريكا، الاردن احسن من العراقيين. حبيبي انت ايش قد عمرك؟ مع السنة. مع السنة، ايش عرفك بهاي السوالف؟ جابك على من ولا الضيم والقهر طبعا كل شيء يعرف. الله يحفظك. والله العظيم. يعطيك الصحة والعافية.